في المملكة المغربية خوتي صرات لي حاجة غريبة. واش هي خوتي؟ راني حوست سيدي، جابني الطاكسي المكان هذا على اساس راني نحوس على محطة طرقيه. جابني يا سيدي، دخلت المكان هذا ورانا نقول له يا ربي راني نحوس على محطة طرقيه، ما رانيش نحوس على مطار. فقال لي يا ربي هذا راه خلاص، هذه خلاص محطة طرقيه، شبيك يا البوجادي. قلت له يا سبحان الله، إن كانت هذه محطة يعني كيف يكون المطار في المملكة المغربية خوتي؟ إذا كانت هذه فقط محطة طرقية، كيف يكون المطار في المغرب يا خوتي العزاز؟ هذه الصراحة لازم الواحد يعترف الإخوان. شوفوا الدنيا الله يبارك، هذه صارت لي في محطة هذه والله العظيم خوتي العزاز، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. لهذا يحبوا مالك نتاعهم، لأن محمد السادس راهو يخدم في بلاد نتاعو. وبالمناسبة الإخوان هو بنفسه كان في مكان هذا قبل ما يفتحوا ربما هذا قبل ما يفتحوا la gare هذا نتاع ال train، راه هو بنفسه كان واقف على شغله في ذاك التاريخ. شوفوا الله يبارك، شوفوا خوتي ال service، شوفوا الدنيا، شوفوا النظافة يا رب العالي. يجي ثاني واحد يقول لك مملكة عطين، مملكة تاع الرعد يا رب العالي. guichet automatique يا رب العالي، شوفوا guichet automatique اخوتي، شوفوا شوفوا شوفوا. يا سبحان الله العظيم. الدنيا نظافة نظافة. شوف اخوتي المغرب راه هارب اخوتي، والله العظيم المغرب اخوتي راهو هارب علينا هربان تاع البوراق يا رب العالمين. في المملكة المغربية اخوتي العزاز. هذا خلاص la gare، ما راهوش مطار ولا هذا خلاص la gare يا رب العالمين. هذا la gare خلاص يا رب العالمين. زقار. طريق هذا خوتي والله يا خوتي ما راهو مطار، ما راهو هذا خلاص la gare عادي خوتي، la gare la gare وخلاص. هذا خلاص la gare يا هذا خلاص la gare. شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك الدنيا والنظافة يا رب العالي. شوف شوف يا خوتي، شوف شوفوا يا بابا، شوفوا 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 الدنيا كم ضيفة. شوف شوف المغرب هارب اخوتي، المغرب هارب. شوف.